السلام عليكم ورحمة الله. يا شباب انتبهوا من السرعة، والله ما في أحد. اليوم 11/2 جزيرة انتقطع قطع، الله يكفينا وياكم شر السرعة. هذا الحادث عقب صلاة الفجر، اقسم بالله ما هنالي نوم وانا اشوف صار قدام عيني. نقطع الازير، اوريكم اياه. كان فيها اثنين، واحد توفى الله يرحمه، واحد في المستشفى. الله يكفينا شر السلام. كانوا في شنطتها، الله يكفينا الشر، الله يكفينا الشر. الشنطة الحال والوجه الحال، ناظر اقطعها الباقية. أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الربع انتبهوا من السرعة، أنا طالبكم والله ما فيها خير. أنا وين راحوا شباب؟ أعوذ بالله، أنا لا حول ولا قوة إلا بالله.